الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله. رواه الترمذي رحمه الله تعالى. حضرت رئيس الاحتفال البرنامج وزملائي في الدروس، إني أريد أن ألقي بين أيديكم خطبة عربية حول موضوع الفراسة الإيمانية. يا أيها الإخوة، ربما نسمع كلمة الفراسة ولا نتفكر في معناها، فتعالوا نتفكر في معناها ونمعن النظر في مرادها كي نطلع على حقيقتها اطلاعا مفيدا. فاعلموا أن الفراسة هي القوة الكامنة والموهبة العظيمة من الله عز وجل، لا يتصف بها كل من شاء وأراد. إنها لسعادة كبرى يتصف بها المؤمن فحسبه. هذه القوة تفوق كل قوة من القوات. يا أيها الإخوة، إن التاريخ الإسلامي حافل بذكرياتها ومآثرها الخالدة التي ظهرت على وجه الأرض في مختلفة الأعصار والدهور. ربما كانت القضية مشكلة والمسألة معقدة وأفهام الرجال قاصرة والعقول محتارة في حلها، وقد ضاقت سبل الفرج على أرباب النظر، ووجدوا الدنيا مظلمة والأوضاع مخالفة والقنوط باد على وجوههم. ففجأة نهضت شخصية كبيرة وتظاهرت بالفراسة الإيمانية، فانحلت القضية المشكلة وانقشع سحاب الظلمة، فكان الفرج أخيرا. هذا هو تاريخ الفراسة الإيمانية التي غيرت مجرى الهواء المخالف، والتي جاءت بالأعاجيب في المرحلة الحاسمة للتاريخ الإسلامي في كل زمان ومكان، وهي التي قضت على القضايا المشكلة حين بلغ السيل الزباد. يا أيها الإخوة، التاريخ الإسلامي حافل بمعادن الرجال الذين أظهروا الفراسة الإيمانية، ولكن لا أستطيع أن أحيط بتمامها الآن، غير أنني أتحدث عن فراسة الشاب الذي لم يتشرف بصحبة رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، ولم يتولد في أسرة مسلمة، ولم ينشأ في بلدة عربية، ولم يترعرع في فضاء عربية، ولم ينطق بالعربية ولم يفهمها، ورغم ذلك كله أحرز قصب السرد في مجال العبقرية والنبوغ، في مجال القتال والكفاح، وخلد ذكره في سجل التاريخ، ألا وهو القائد البربري طارق بن زياد. هو بحق واحد من الشخصيات البارزة التي تليق بالافتخار والابتهاج. يحدثنا التاريخ الإسلامي أنه حين عبر البحر ودخل حدود الإسبان فتوجه إلى أصحابه قائلا: يا أيها المجاهدون في سبيل الله، حرقوا هذه السفن. ما كان هذا الأمر إلا صاعقة لم يتوقعوها ومصيبة لم يواجهوها من قبل، فازدادت حيرتهم واشتدت دهشتهم حتى أنهم لم يستطيعوا الصبر، فسألوه عن السبب فقال: يا أيها الإخوة، ما أتيتم هنا إلا لغرض واحد، وهو ابتغاء مرضات الله عز وجل، وما أتيتم لغرض من أغراض الدنيا ولا لمتاع من أمتعتها ولا لمال من أموالها ولا لنعمة من نعمها، فغرضكم المنشود وهدفكم الأساسي واحد فحسبه. يا أيها الإخوة، إنكم تجاه أعداء الإسلام في بلد غريب وخلفكم البحر المتلاطم، فأنتم بين حجري الرحى،
فلو فررتم وتوجهتم إلى البحر فتغرقون في البحر وتموتون موتا قبيحا، ولو قاتلتم النصارى وتوكلتم على الله وصابرتم على القتال فتفوزون فوزا عظيما. وإنني أمرت بإحراق السفن لئلا تشتغل قلوبكم بالأسباب المادية ولا يفوز الشيطان بكيده ولا يتمكن من الإخلال بعزائمكم الأكيدة. ثم بدأ هذا القائد البربري الجهاد ضد أعتى القوات بالجيش القليل الذي لم يجاوز 12,000 ونصر راية الإسلام في أرض إسبان وقد كان له النصر الأبلج. فيا سادتي، هذه نظرة المسلم الواعي الذي كان متصفا بالفكر العميق والنظر البعيد والإيمان القوي، والذي كان متحليا بالعزائم الأكيدة والهمم القوية التي كانت لا تبالي بالجبال الشامخة والصحراوات المدهشة، وقد كانت كلها بفضل الفراسة الإيمانية التي حرضتها على الخوض في الأخطار وحثته على تبليغ أحكام الله ورسوله في كل أنحاء، وحثته على تلاقي العيون مع أعداء الإسلام. فكانت النظرة نظرة المؤمن الواعي الذي أراد أن يفيض نور الإسلام في أرض لم ينتشر بعد، وينصب راية الإسلام فوق كل غلوة وفوق كل جبل وفوق كل تل، ويفني قوة الشرك حتى لا يبقى له وجود أصلا. وإن كانت تلك النظرة بحسب الظاهر مما يشير إلى الحماقة والسفاهة، ولكنها بالنظر إلى الباطن مما يدعى بالفراسة الإيمانية. ليت لنا تلك النظرة التي نظر بها المسلم الواعي طارق بن زياد، ويا ليت ذلك المجاهد يكون على قيد الحياة فيدلنا على القضاء والفلاح ويوقظنا عن الغفلة والنسيان، وينفخ في المجتمع الإسلامي روح النهضة واليقظة وروح الطموح والتقدم وروح التضحية والتفاني. وأنا أختتم كلامي بترجمة شاعر إسلامي فارسي الشيخ سعدي رحمه الله تعالى عليه، فإنه يقول في كتابه الشهير بوسطان: يا أيها المجاهد ويا جيل الإسلام، يا أيها المجاهد ويا جيل الإسلام، لو تود أن تجتاز مراحل الارتقاء وتنال منازل العلا وتبلغ مبلغ العروج والانتهاء، فعليك أن تعقد خيلك وتحرق سفينتك وتؤكد عزيمتك وتصفي نيتك، ثم النجاح بيدك والفوز لك، وما علينا إلا البلاغ.